دور يتمنى يقدمه. عملت des ادوار من l'extrême ل l'extrême، عملت من l'homme d'affaires، من اللي يحب امه، من العاقل، من الخوانجي اللي ترشق روحه، من السكرجي. انا نحكي سينما وتلفزه. عملت دور المخنث ميدو، عملت دور ال bandit شورب. توا نتمنى دور شخصية تاريخيه.